يا اهلا بينا، مرحبا بكم في حلقة جديدة من شهوة رمضان، ومازالوا الشهاوي موجودين من المالح للحلو. عندنا افكار جدد اليوم على خاطر تنويشه ماشية ضيفه، وكيف تنويشه تمشي ضيفه لازمها تهز من salé le sucré. donc خممت هكا في حاجتين ثلاثة باش نهزهم معايا، قلت خليني نطيبهم وفرد مرة نودكم بال recette. انا نعرف العباد كي نمشي ضيفه يحبوا التناوش نتاعي، donc باش نعمل تناوش وباش نعمل معاهم حاجة sucrée بنينه برشا في سيدي رمضان وفرشكه. donc تبعوا، مش نقول لكم عليهم شنو، باش نخليكم تتبعوا لاخر الحلقة باش تكتشفوهم، ونتصور حتى انتم زاده كي تمشيو ضياف باش تجيكم الفكرة باش تعملوا كيفي. donc هات نبداو توا بالشيوه المالحه، نحضروها ونبرقشوها ومن بعد نتعداو les sucrés. يلا، ديما هكا كي نمشي ضيفه ماذا بيا نهز حاجات يبداو هكا مزيانين و pratiques في الهزان نتاعهم. مثلا كي باش تهز صوص ولا حاجة وانت ماشي في الكرهبه وتبدا تلقلق بكلها، donc ديما je préfère حاجات كيف من هكا. donc اليوم حبيت نعمل خبز البالون، عملته معكم قبل، حبيت نعاودها ال recette بطريقة جديده. donc خبز البالون هذايا خبز نقليوه، يتعمل الكل بال sésame هكا بالجلجلين من برا، وبنين وخفيف على الاخر كيما البطبوط بالضبط، اما ما يجيش معجن، يجي خفيف على الاخر. donc من بعد قصوه، بعد ما نقصوه نجمو نحطوا فيه ال farce اللي نحبوا عليها. donc توا باش نبدا معاكم في ال recette نتاع ال pâte، سهلة برشا كيف العاده، نحب ديما نعطيكم des recettes ساهلين. donc الكاس هو باش يكون الكيله نتاعنا باش نكيلو بها الفرينة والكل. خليكم على les ingrédients ونتعداو في les étapes نتاع ال recette. باش نستحقوا كيلتين فرينة البيتزا متاع رندا، شطر كيلة حليب، مغرفة صغيرة خميرة متاع خبز، مغرفة صغيرة سكر، مغرفة صغيرة ملح، sésame اللي هو الجلجلين هذا المحمر، bien sûr جديدة l'huile végétale هذا اللي باش نقليو بيه ال pâte نتاعنا. entre-temps شنو عملت انا؟ مشيت سخنت شوية الحليب نتاعي مقدار نص كاس، لازم يكون الحليب ملفف باش نربحوا الوقت وال pâte نتاعنا تتخمر فيس. نجي هوني باش نحط شطر الكيس، باش نحط معاه مغرفه صغيرة خميره نتاع خبز ومغرفه صغيرة سكر. خلط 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 خلط، وباش نزيدهم مقدار مغرفتين كبار زيت زيتونه. هذوما كل نخلطهم مع بعضهم ونجي هوني ونبدا نكيل الفرينة نتاعي. هوني عندي الفرينة spéciale بيتزا نتاع رندا. donc ديما les farines spéciales en général يعطيونا rendu ما خير، حتى la pâte تجي مهويه اكثر وتولي هكا lisse اكثر وباهيه. donc هذه spéciale بيتزا هي اللي باش نعمل بها الخبزات نتاعي. باش ناخذوا الكاس الاول وباش نزيدوا الكاس الثاني. donc هوني انا شفت في المرحلة هذه نجمو نفوحوا ال pâte نتاعنا، نحطوا فيها كليل فرشك، نحطوا فيها زعتر فرشك وتجينا بنينه برشا. ولكن العباد اللي يحبوا هكا الموزوز شوية نجمو نزيدوا شوية هريسه ولا شوية بابريكا. زاده كان نحبوا نعملوهم كيما خبز الزيتون، نجمو نحطوا شوية كركم ونزيدوا معاها هكا نسوتيو شوية زيتون وشوية بصل ونحطوهم في وسط ال préparation هذه اللي باش نعملوها. انا اليوم حبيت نعطيكم حاجة simple classique، ما كيف ما قلت لكم تنجموا انتم تنكوها بالحاجة اللي تحبوا عليها. هذوما توا انا باش نجي نحطهم في الربو نتاعي باش نربح الوقت. نجيو ونبداو نعجنوا فيها. كان حسيناها ناقصه شوية ماء ولا شوية حليب، عندنا الماء الدافي بحذانا ونبداو نزيدو بشوية بشوية. من الاول ما نحطوش quantité، نخليو كانك شطر كاس اللي عملناه نتاع الحليب. voilà تستحق شوية ماء نزيدها. سيداتي سادتي ال pâte نتاعنا حضرت، اجا نوريكم ال texture. voilà ميسالش راهو كي تشوفوها طرية شوية معناها امورها مريقله. d'accord دو هذه توا باش تمشي ترتاح 30 دقيقة ومن بعد نتعداو نشكلوها نقليوها ونعملوا لها ال topping. بعد ما ال pâte نتاعي ارتاحت نعملوا لها كالبونيه العجيبة باش نخرجوا منها اكل غاز، وهذا هو المطلوب. قبل ما انا نبدا نشكل فيها نحط الزيت نتاعي يسخن باش هكاكا نلقاه حاضر. bien sûr الزيت نتاعي باش نستعمل l'huile végétale نتاع جديدة. هوني ال pâte نتاعي قسمتها على زوز، عندي شوية حليب. ال pâte puisque هي تتلصق شويه، donc باش نجي ونحطها في وسط الحليب. علاش؟ باش من بعد كي نحط انا الجلجلين تلصق لي في وسط الجلجلين، ومن بعد نهزها كما هي ونحطها في وسط الجلجلين. voilà، من بعد تجي منظرها مزيان ومزينه تشرف. توا باش نبداو نحلوها بالقلقال، باش نزيدها شوية من فوق جلجلين. مش لازم حتى قلقال، تحلوها حتى بيديكم. voilà، ونجي هنايا بالسكينة ونقسم اكا ال pâte متاعي. نقصها كيما نقص البيتزا puisque جاني المنظر متاعها مدورة. بسم الله، نحطوا اللي من بعدها، نحاولوا نفرموها شوية باش تجينا الفورمة متاعها والمنظر متاعها مزيان. وحده وحده هو اسمه خبز البالون، خاطر وحده وحده يتنفخ من بعض. هوني عندي السلطة التونسية متاعنا حضرتها. هنا عندي slice cheddar متاع Président. هوني عندي la sauce algérienne جديدة، هريسة. هوني عندي maïs، خس و thon. بديت نعمل في ال garniture للكعبات نتاعنا. قعدوا 3 كعبات، حبيت نوريكم كيفاش نعملوا. déjà شوفوا ال pâte كيفاش مهوية جات وجوها أحلى جو. بديت أنا سبقتكم وبديت نعمل في ال garniture نتاع الخبز البالون نتاعنا. donc قعدوا 3 كعبات. هوني أنا باش نحلها، شوفوا كيفاه جات مهوية محلاها تشره. donc شنو نجي نعمل هوني؟ باش نحط شوية هريسة، باش نزيدها ال sauce algérienne نتاع جديدة. hop، نحطو thon، maïs، شوية خس وشوية سلطة تونسية، وإلا نحطو أكل ال iceberg، عرفتوه؟ تبدا الشعرة نتاعو هكا frisée، قلت الشعرة معناها الورقة نتاعو frisée ويعطي منظر مزيان. احنا تو ما لقيناش على هذاك، خذينا الخس خاطر واقف شوية وكل. نجي نحط شوية سلطة. وهوني عندي le fromage cheddar نتاع Président باش نحطو مع ال garniture. باش نقسمها على 4 ونحط 1، 2. واو، هذا المطلوب. شو محلى زينها ومحلى عينها جيد. ونكمل نحطها مع الكعبات الاخرين. علاش اخترت هذية؟ هذه اخترتها باش من بعد نحط عليها الخطا نتاعها ونهزها هكاكا تقعد intacte. كان باش تمشيو كيف ما انا اليوم ماشية ضيفه، donc شنو تعملوا؟ تحطوا حاجة غارقة شوية باش هكاكا تتفيكسا معناها وتشد بلاصتها. وهذا المطلوب. كملوا الكعبات نتاعنا. شنو قعد ناقص توا؟ نمشي نحط الحطه، ركح روحي ونشد الثنية. كملنا زينا الخبز البالون نتاعنا، حطينا له ال topping، حطينا له ال garniture. donc توا نغسل يدياتي ونرجعوا لل sucré.